نورا فاضت هدى وسناء، مرت سنون بل قرون سادتي، والسيرة استعصت على الإفناء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم ومرحبا مع المبدعين. أهدف من خلال هذا البرنامج إلى التعريف بشخصيات إسلامية عظيمة جدا. شبابنا اليوم كثير من هذه الأسماء اللامعة لم يسمعوا بها أصلا، وإذا سمعوا بها لا يعرفون عنهم إلا معلومات عامة جدا جدا، فأحببت أن يتعرفوا عليهم. وبناء القدوات ورسم هذه القدوات مسألة مهمة جدا في تغيير الأمم، وإلا الأمة المسحوقة، الأمة المهزومة ستقلد غيرها، والمقلد لا يستطيع أن يبني حضارة ولا يقود بشرية. وحرصت على أن بعض الأسماء حتى المعروفة، مثل حديثنا اليوم سيكون عن ابن سينا، يعرف عنه الشباب أنه طبيب أو فيلسوف، لكن أكثر من هذا يمكن ما يعرفوا شيء كثير عن ابن سينا. فأحببت أن أعرف أمتنا وبالذات شبابنا في هؤلاء الأعلام. فدعونا ننطلق مع هذا العالم الذي سمي الشيخ الرئيس ابن سينا. هو أبو علي الحسين ابن عبد الله ابن الحسين ابن علي ابن سينا، ولقبه كما ذكرت الشيخ الرئيس. ولد في صفر سنة 370 هجرية من أسرة فارسية الأصل. وتلحظون أن كثير من أعلام أمتنا كانوا من فارس أو من المشرق، أو هذه ظاهرة واضحة كانت في التاريخ. الإسلام لم يفرق بين عربي وأعجمي، والكل كان يخدم هذا الدين بلا عنصرية. كان والده وأخوه ممن استجابوا لدعوة الإسماعيلية. الإسماعيلية يعني فرقة منحرفة في الإسلام، وكان لهم يعني بعض الأطروحات، واستطاعوا أن يؤسسوا دولة شهيرة هي الدولة الفاطمية. هم ليسوا شيعة 12 إمامية، هم يعاندون وعندهم مع الإمامية صراع، فهي فرقة منحرفة. فتبناها أبوه وتبناها أخوه، لكن ابن سينا لم يقبل هذا المذهب بل رفضه، وله قولة يقول: أنا أسمعهم وأدرك ما يقولونه ولا تقبله نفسي. بس هذا رد سريع، لأن بعض الناس قالوا عنه أن إسماعيلي، هذا غير صحيح. حفظ القرآن الكريم وألم بعلوم النحو وهو في 10 من عمره، ثم رغب ابن سينا في دراسة الطب، وقرر أن يعطي حياته لهذا المجال. مرة أخرى ركزوا على مجال واحد، اختاروا مجال تعشقونه وركزوا عليه، وتعلموا فيه أقصى درجات العلم، واحتكوا بأعلى درجات العلماء فيه، وانظروا ماذا سيحدث لكم. فعكف على قراءة الكتب الطبية، وبرز في هذا العلم، علم الطب، في مدة قصيرة جدا. والعجيب هو يقول عن نفسه، هو أكد هذا بقوله، يقول: وعلم الطب ليس من العلوم الصعبة، فلا جرم أني برزت فيه في أقل مدة. هو يعتبر علم الطب هذا علم بسيط، هو يقول هذا ليس من العلوم الصعبة. اسأل الآن طلبة الطب وقارنهم بطلبة الكليات الأخرى تعرف صعوبتها، لكنه بذكائه الشديد يقول: لا، أنا مستغرب ليش الناس تقول علم صعب، هذا علم سهل. وكان عمره في ذلك الوقت لما بدأ يدرس الطب عمره 16 سنة. 16 سنة بدأ بهذا، وخلال مدة وجيزة صار أستاذ في علم الطب. ودرس الفلسفة والمنطق. كانت بدايات دراسته للفلسفة والمنطق على يد عبد الله النائلي الذي كان يسمى بالمتفلسف. ويبدو أن هذا الإمام لم يكن عميقا في علم الفلسفة، وابن سينا بذكائه الفذ وقدراته وموهبة غير العادية ما يتحمل وسط، لابد أعلى الدرجات، فانصرف عنه. وأنا حدثتكم يا شباب، قلت لكم إذا تريدوا الإبداع لا تكتفوا بأساتذة وسط، لابد أن تحتكوا بأعظم علماء العلم الذي تريدونه. تعلموا على أيدي أكبر هؤلاء العلماء، عندها انظروا كيف تستطيعوا أن تبنوا على ما وصلوا إليه، بل تتجاوزوهم إن شاء الله.
فانصرف ابن سينا عن هذا المتفلسف، وبعد يعني ما طول معه فترة وجيزة وتركه، ثم بدأ يقرأ بنفسه، ما في أحد يعلمه الفلسفة، فبدأ يقرأ بنفسه، فوجد صعوبة في دراسة الفلسفة رغم أنه وجد سهولة في دراسة الطب. سبحان الله، كل ميسر لما خلق له. المادة التي تناسبك خلقك الله لها ستستسهلها، والأخرى ستكون صعبة عليك. فبذل وقتا طويلا لكي يفهم جيدا هذه الفلسفة. يقول عن نفسه: ثم توفرت على العلم والقراءة فأعدت قراءة المنطق وجميع أجزاء الفلسفة. يقول: في هذه الفترة لما كنت أدرس الفلسفة ما نمت ليلة بطولها، ما عمري ليلة كملتها نايم، ولا اشتغلت النهار بغير العلم، وجمعت ما استطعت أن أجمع بين يدي من هذه الكتب. يقول: وكان قد عصى علي فهم كتاب ما وراء الطبيعة وما بعد الطبيعة الذي ألفه أرسطو. يقول: فقرأته 40 مرة. يقول: حتى يئست من فهمه، ثم قرأت كتاب الفارابي في أغراض ما بعد الطبيعة ففهمت مقصد أرسطو. سبحان الله، الفارابي خلق للفلسفة، فلذلك ما كانت صعبة عليه. من أول مرة فهم كتب أرسطو، بل شرحها أحسن من أرسطو. بينما ابن سينا قضية الفلسفة رغم أنه اشتهر بها لكنه كان أعمق في الطب. ولذلك أنا دائما أقول للشباب: خلي عندكم مجال رئيسي، إذا عندكم مجالات أخرى تريدونها اعتبروها اهتمامات، اعتبروها هوايات، لكن مجال رئيسي واحد اجعلوه هدفكم وانظروا ماذا سيحدث لكم. ابن سينا حاول أن يكون فيلسوف، لكن الفارابي سبق، لكن حاول أن يكون طبيب فسبق الجميع. عاش ابن سينا في ظل ظروف عاصفة مليئة بالاضطرابات والتقلبات السياسية. عاش في الفترة التي كانت انحطاط الدولة العباسية، واللي يسمونها الدولة العباسية الثانية. لكن أنا حددتكم أحيانا كثيرة يكون الوضع السياسي مهترئ، لكن الوضع الحضاري صاعد. ليس بالضرورة أن يكون ارتباط بين الخطين دوما، كثير من الأحيان يرتبطان، إذا انهارت السياسة انهار الحضارة، لكن ليس دوما، وهذه حالة من الحالات. وكان له منهج عجيب. إذا تحير في مسألة حتى طبية، يقول: إذا تحيرت في مسألة ولم أجد لها حلا ترددت إلى المسجد وصليت وابتهلت إلى مبدع الكل حتى فتح لي المغلق ويسر لي المعسر. فسبحان الله، كان في عنده شيء من هذه الروحانية، أن في النهاية أنت ضعيف كإنسان، الجأ إلى الله عز وجل واستعن به. يقول: ينسب إليه أيضا أنه كان يقول: وكنت أرجع ليلا إلى داري وأضع السراج المصباح بين يدي وأشتغل بالقراءة والكتابة، فمهما غلبني النوم أو شعرت بضعف. هل كان يلجأ للنوم إذا نعس؟ لا. يقول: عدلت إلى شرب قدح من الشراب من الماء ولا غيره حتى تعود إلي قوتي، ثم أرجع إلى القراءة من جديد، أشرب عصير، أشرب شيء، لك ما أستسلم للنوم. يا شباب، لن تبدعوا، لن تستطيعوا أن تكونوا من العظماء إلا إذا أخذتم أنفسكم بالجد والعزيمة ولم تستسلموا للنوم والراحة.